يا الله، السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح اسولف لكم قصة نجاح مليونير بالصين. هسه حاليا هاي السنوات يعتبر ثالث اغنى رجل بالصين بعد علي بابا، اللي هو علي بابا معروف يعني الاغنى بالصين. فاكو تحت علي بابا اثنين اشخاص العفو. هذا ثالث رجل اغنى بالصين اللي هو كان زبال. زبال يجوز بعض الناس يقول لك زبال كلمة مو حلوة، لا الزبال ما بيه شيء. الزبال هو الشخص اللي يساعدنا بجمع النفايات ويخليها بالمكان المخصص مالتها، هذا هو الزبال. اما احنا اللي نزبل فاحنا اللي مخوش، اما هم لا، هم زينين. المهم هذا الشخص كان صغير بالعمر وكان يشتغل انه يلم النفايات، يلم البلاستيك ويلم الحديد ويلم الكذا، مثل كلكم شايفين هذا الشغلات اللي كانت الناس تشتغل بها. حتى انا سابقا كنت اشتغل بالعراق من كنت صغير، كنت الم القواطي مال الحليب وبعدين اجمع القواطي مال الحليب وكنت ابيحن، وكنت اطلع الساعه ب3 الصبح ب4 الصبح حتى لا يشوفوني اصدقائي بالمدرسه، لين استحي كلش. فالناس من تنام اطلع الصبح اجيب القواطي اللي كانت مال الحليب، وبعدين القواطي مال الحليب كنت اعبي بها ماده زفت يسمونه مال المبردات. هذا قصه ثانيه. المهم نرجع على قصتنا. فهذا كان شو يسوي. القصه الثانيه هاي بعدين مقطع واحد اصور لكم اياها. اليوم انا حبيت اسولف لكم على هذا الشخص المليونير المعروف بالصين، شلون وصل وشلون صار. وهذه قصه كلش جميله صراحه، وانا اقتدي بهيك اشخاص، يعني من اباوع واقرا قصه حياتهم كلش استمتع بهذا الشيء. هذا كان شو يسوي؟ يطلع يلم القواطي والحديد والبلاستيك وكان بعدين يجمعها وكان يبيعها. فاشتغل على هذا الشيء. شوف، اللي يبقى بنفس العمل، اي عمل اللي يبقى بنفس العمل يبدع. يعني انا من بديت بهذا العمل ناس سخروا من عندي هوايه بالصين، وهاي قالوا هذا يلعب يصور ينشر بالفيسبوك ما ادري شنو. هسه حاليا بعض الشركات الضخمه الكبيره تتمنى تشتغل مثل شغلي. ليش؟ لان صارت فايروس والناس قامت ما تقدر تجي. انا الحمد لله وشكر الله وفقني وصلت مرتبه خير من الله. فاللي يثبت على شغله، طبعا مو معناته انت شغلتك فاشله حشاكم من الفشل وتبقى متمسك بيها، لا. اذا حسيت شغلتك يعني حساباتك ان شغلتك بيها مستقبل، ابقى بيها لحد ما انت تقويها. اي شغله كانت، اي شغله كنت تشتغل ممكن. يعني مثلا اكو واحد يشتغل عماله. العماله هو الشخص اللي ما يحتاج اي خبره. مثلا تجيب السمنت، تجيب الماء، تجيب الحصى، تجيب البناء، تجيب الطابوق مال البناء. حتى العماله يتطور لحد ما يصير بعدين شنو؟ مقاول. يقوم هو يمسك البيت او البناء ومو هو يشتغل، يجيب ناس تشتغل. عرفت شلون؟ والمقاول بعدين همين يتطور. يقوم شو يسوي؟ مثلا يشتري قطع اراضي وبعدين يبنيها وبعدين يبيعها وبعدين هم يتطور. شو يصير؟ يصير غير شيء. يعني كل عمل بيه تطور، العمل ما ينتهي. المهم فهذا بقى مستمر على هذا العمل لحد ما بعدين انه قام الكميات اللي يجمعها اتعرف على ناس مثله يجمعون. فايش قام يسوي؟ ترقى مرتبه. قام شو يسوي؟ صار هو اللي يشتري من ذول الناس اللي يجمعون. هذا يجمع بلاستيك، هذا يجمع نايلون، هذا يجمع حديد. قام هو يشتري من عندهم. يعني فتح له فد مشروع، قام هو يشتري من عندهم وبعدين شو يسوي؟ يبيع للناس اللي شو تسوي؟ الناس اللي يبيع لهم هم كانوا يكبسوها مثلا بالماكينات قبل هاي ما اعرف يا سنه. فكانوا يكبسوها او كانوا يجمعوها. وين يبيعوها؟ يبيعوها للمصانع. المصانع شو تسوي؟ اعاده انتاج. الحديد يصبونه مثلا شيش بناء وغير شيء يسمونه اعاده انتاج. البلاستيك يودونه على البلاستيك، الورق على الورق، الكرتون على الكرتون. قام هيك اشتغل فتره سنوات على هالموضوع. وبعدين طبعا اكو شغله مهمه، شلون واحد يعني يعبر من مرحله لمرحله. مثلا انا فد يوم بالصين كان عندي يمكن 3 موظفين او 2 موظفين، 2 يمكن، لا 2 لا 1 ما اتذكر، يمكن 2 اعتقد 2. 2. واحد اسمه واحده اسمها زهراء وواحده اسمها فاطمه، بنات. فاجتي فكره ببالي، قلت اني ليش ما اجرب شغله. التجربه اللي كانت عندي انه اجيب فد 10 موظفين بوقت واحد، ودول الموظفين اطلعهم على المصانع وعلى المحلات وعلى كذا، يجيبوا لي بضاعه. طبعا انا اديرهم، جيب كذا جيب كذا. قلت خلنا اجرب اقدر ولا ما اقدر. الفكره هذه، التجربه هذه حسبتها، اذا غلطت تقريبا خساره شيء $10,000. بس اذا نجحت راح انجح نجاح كلش قوي، لين راح اجيب هواي بضاعه واوفرها للناس. المهم
فبعد ما حسبتها بعدين اقول لكم شنو القرار اللي اتخذته. نرجع لموضوعنا. هذه كلها دا تجيكم مقتبسات يعني اللي يريدها، بعدين ان شاء الله كلها اسوي لكم اياها قصص، فتابعونا وانتظروا ان شاء الله كل ما هو جميل ومفيد ان شاء الله، حتى يحب الناس تستفاد وتعرف شلون وصلت ثاني. المهم فهذا شويه القصد مالتي انه واحد من يريد يتطور لازم اول مره يثبت القاعده مالته. يعني اني مو شركتي ضعيفه وانا افكر اتوسع اتوسع اتوسع، لا، هاي خساره خساره وخطا. انت من القاعده مالتك مو قويه وتريد تطور، رسن يتفلش المشروع مالتك. يعني انت قاعدتك مو قويه. يعني خلينا نقول مثلا انت عندك خيمه، عندك خيمه، هي الخيمه مو قويه وتريد تسوي فوقها طابق ثاني، اكيد ما ممكن. لازم انت هاي الخيمه تسويها دنك كونكريت، تسويها بيت قوي، تسوي اساس قوي، بعدين انت تبدي بالطابق الثاني. الطابق الثاني اللي نجح واللي فشل انت ما خسران. شلون؟ اذا فشل المشروع الثاني انت راح ترجع مشروعك الاول قوي، بس اذا انت مشروعك الاول مو قوي وانتقلت للمرحله الثانيه، المرحله الثانيه اذا فشلت معناته شنو؟ معناته فشلت الثانيه والاولى. عرفت شلون؟ فدائما اقوي يعني الاساس وبعدين ابدي. فهذا الشخص ايش سوى؟ بدا يعني الاساس مالته قوي، صار هو عنده امكانيه، ف عبر للمرحله اللي بعدها. المرحله اللي بعدها اللي عبر لها قام شو يسوي؟ مثلا هو هسه عنده ورق وكارتون وكذا وكذا. واحد من ذني فتح مصنع، واحد من عندهن مثلا خلينا نقول الحديد، فتح مصنع اعاده تدوير الحديد، او الكرتون فتح مصنع اعاده تدوير الكرتون. هسه هو عالميا، هسه هو بالصين يعتبر ثالث اغنى رجل بالصين. فهو سوى بدا مثلا، ما اعرف التسلسل بالمضبوط، بس انا اللي عرفته انه هو سوى فتح الحديد مثلا، اعاده تدوير الحديد، قام يصب الحديد سواه خط، يصب الحديد فتح شنو؟ شوف طبعا المراحل اللي مر بيها كلها ثبتها. يعني بالبدايه اللي كان يشتري من اهل الحديد، كان يشتري من اهل النفايات، مو عبالكم ترك المشروع، لا، سلمه بيد واحد والواحد هو يديره، وبعدين انتقل للي بعدها. اللي بعدها قام شو يسوي؟ قام هو فتح مشاريع، فتح انه صب الحديد، صب صناعه الكرتون، صناعه الكذا، صناعه الكذا، صناعه الكذا، فتح له 5 أو 6 خطوط، كل خط خلاه منين. فصار عنده شنو اللي شلون نجح هذا الشخص؟ تعرفون شلون نجح؟ شوف المصانع كانت تشتري دائما المواد منين؟ ابو المصنع يشتري، لو يشتري جديد مواد، لو يشتري من اعاده تدوير ذولا. هذا سوى. شوف الشخص اللي يلم النفايات هو بالسلسله مالته، فهذا معناته شنو؟ معناته دا يربح كم مره يربح؟ الشخص اللي يلم النفايات هو يودي للمستودعات مالته، والشخص اللي يكبس النفايات هذه هم تابع له، والشخص اللي يعزل ويفرز هم تابع له، والشخص اللي يصب المواد هذه الاوليه ويسويها اعاده انتاج هم تابع له. عرفت شلون؟ فهذه السلسله خلته يتميز على باقي الناس. يعني انا هسه من افتح مصنع واريد اجيب مواد اوليه، ما اروح ادور مواد اوليه من الناس اللي هذا اللي يجمع وكذا وكذا، اروح اشتري مواد اوليه مثلا خلينا نقول 60%، خلينا نقول بلاستيك، 60% نقي، 40% معاد حبيبات. عرفت شلون؟ حسب الخبطه اللي انا عندي. فهذا شو يسوي؟ فهاي السلسله كلها صارت إليه. يعني فتخيل يعني يربح من هاي ويربح من هاي ويربح من هاي ويربح من هاي ويربح من هاي. عرفت شلون؟ فصار صاحب اصعب واكبر انتاجات حاليا بالصين. يعني قام يصنع اصلا، يعني مثلا يصنع شغلات بلاستيك، يصنع شغلات معدنيه، فقام ينتج. بعدين تعرفون من صارت الشخص من تصير عنده فلوس، كل احنا هسه عندنا افكار. مرات انا اشوف تعليقات يكتبوا لي والله ياسر انا عندي افكار قويه بس ما حد ملتزمني. لا، مو صحيح. عندك افكار قويه انت لازم تسويها. اي صعب، تتعب، تشوف لك طرق، تشوف لك كذا، بس ما حد يجي يلتزمك. يعني ما حد يجي يقول لك تعال يابا انت عندك افكار، هاك هاي $10,000، هاك هاي $100,000 سوي مشروعك. لا، ماكو هيك. بس انت من تنجح، يعني هسه انا من نجحت وصارت عندي هاي، قامت الناس تجيني ياسر انا عندي $100,000، ياسر انا عندي $50,000، شلون اشتغل وياك اشتغل. طبعا انا ما اشتغل هاي الشغلات، بس مرات اقدم نصائح يعني حسب خبرتي. يعني انا مو خبير كلش، بس اكو شغلات اعرف بيها. مثلا واحد يسالني يقول لي ياسر انت ناصر هاي الشروه شنو رايك بيها؟ اكو شروات اقول لهم انا انت مغمض خذها، يعني بيها ربح وبيها سهل. اكو شغلات اقول له لا، اكو شغلات اقول له لا، هاي لازم تحسبها، احتمال تنباع، احتمال ما تنباع، احتمال تخسر، حسب الشروات. اكو شروات لا سهله كلش، عليك بهالقد تبيعها بهالقد، بضاعه سهله. اكو شغلات لا، مثلا واحد يراد له يفكر شلون يبيعها، شلون كذا. فالمهم بعدين هذا فتح مصانع.
هسه حاليا هذا عنده مصانع. شنو المصانع اللي عنده؟ يعني عنده مصانع مثلا تصنع، خلينا نقول مثلا خلينا نقول تصنع اجهزه كهربائيه مثلا. الكرتون مال الاجهزه الكهربائيه منين جايبه؟ من المصانع مالته اللي تصنع الكرتون من اعاده التدوير. عرفت شلون؟ خلينا نقول مثلا يصنع اي شيء، مثلا خلينا نقول يصنع مثلا رفوف مال هذا الرفوف الحديد، الرفوف الحديد اللي هو هذه الطبقات. الحديد مالته منين جايبه؟ يعني هو صنع رفوف حديد، الحديد مالته منين جايبه؟ من الحديد اللي هو يجي عن طريق السلسله مالته اللي بدا بيها. زين، الكرتون مال رفوف الحديد منين يجيبه؟ ايضا من مصنعه. الكيس اللايلون اللي يغطون به الرفوف الحديد، طبعا كيس معاد، هو مو غذائي، كيس يعني معاد تدويره، منين؟ ايضا من المصنع مالته. تعرفون شنو؟ يعني صنع شغله اللي يجي هسه يصنعها يجوز بالصين يخلي يربح بيها فد 20% 15% المصانع. عرفت شلون؟ هذا ايش قد راح يربح؟ يجوز يربح 30% 40%، اذا مو اكثر. ليش؟ لان مثل ما قلت لكم هذا عنده سلسله كامله، ولهذا السبب هسه حاليا يعتبر ثالث اغنى رجل بالصين، لان اللي بدا به بطريقه مختلفه. طبعا مسيره حياته يعني اكيد صعبه، تخيل واحد كان يشتغل يلم النفايات، مو شغله سهله هاي. فكل شيء لازم واحد له فد طرق، بس هو من تبدي بالطريق انت تتمسك بهذا الطريق. يعني انا كل شيء اشتغلت، يعني كل شيء اشتغلت نجار، اشتغلت عماله، كنت فد يوم من الايام ضعيف، جسمي كلش ضعيف، ويعني بنيتي ضعيفه وجسمي ضعيف، وكنت احمل هذا الاسمنت اللي هسه يعرفوني بالشارع بالعراق ببغداد منطقه يسموها مدينه الصدر. كان هذا الشارع يسموه شارع البيبسي، يبيعون بيه اسمنت وبورك، احنا نسميه مواد البناء. فكنت انا اشتغل هنا حمال شكو بيفتخر، بس كنت اعمل، ما اقول للواحد انطيني، ولا اجلس اقول ماكو شغل. ماكو شيء اسمه ماكو شغل، بس اكو شيء اسمه شغل سهل، واكو شيء اسمه شغل صعب. الشغل السهل مثلا تقعد انت على الكمبيوتر وتجلس وهاي يعطوك راتب 400 500 دولار بالشهر، 700 600، ما تسوي شيء. فانت لازم شنو؟ اي مثلا انت تريد تبدي ممكن تشتغل بهاي الوظيفه، بس براسك لازم اكو فد افكار ثانيه، لان اذا تشتغل فقط براتب وبشغله واحده ما تتطور. 10 20 سنه تبقى بنفس مكانك، بس لازم انت شنو تطور. يعني مثلا انت من تريد تبدي مشروع، ما عندك فلوس، تشتغل عامل حتى تجمع فلوس حتى تبدي مشروعك، ماكو اي مشكله، تقدر تسوي هذا الشيء. المهم كل شيء اشتغلت، فكانت جسمي كلش كان تعبان، فمن اشيل الكيس الاسمنت ما اقدر اشيله اصلا، ما اقدر ارفعه، يعني 50 كيلو ما اقدر ارفعه. فاكو كيس يسمونه 50 كيلو، اكو كيس كان 25 كيلو. فكان الزبون اذا يجي يشتري ابو 25 كيلو البورق الابيض افرح به لان وزنه خفيف، وكان اللي يجي يشتري 50 كيلو وزنه هذا اعاني من عنده، وزنه كلش ثقيل. فالى هنا انا راح اقطع الفيديو، وان شاء الله نريد نكمل له الاجزاء الباقيه ان شاء الله. بس احنا كملنا لكم موضوع التاجر اللي وصل ثالث اغنى رجل بالصين. والسلام عليكم ورحمه الله.